ازاي ترسم لوحة جميلة بالخمس الوان دول وفي اقل من دقيقة. في الزاوية فوق حطيت اللون الكحلي وبعديه الازرق الغامق والفاتح والتركواز والكحلي تاني. بعد كده بدأت ان انا ادمج الالوان بايدي زي ما انتوا شايفين لحد ما بقت ناعمة جدا ومتداخلة في بعضها. الخطوة اللي بعد دي بدأت ان انا اعمل خطوط متعرجة كده تبقى هي الامواج واسحبها كده بايديا لفوق. كررت نفس الحركة كذا مرة عشان اعمل امواج كتير في البحر. لو وصلت لحد هنا دوس على اللايك بسرعة واكتب لي بتشوفني من اي بلد. تحت اول موجتين بدأت ارسم ظل باللون البني ورجعت دمجته باللون الاصفر. بدأت ارسم الشاطئ الرملي وده الشكل النهائي. اكتبوا لي رأيكم واعملوا فولو عشان يوصلكم كل فيديوهات.